دراري اللي كتنزل ال site كتدخل من تطبيق الأور ما كتلقاش ال site، تبع هاد الفيديو باش تفهم. اول حاجة خصو يكون عندك هاد التطبيق، تطبيق الزرجيف، غادي تلقاوه على Play Store. كتفتح التطبيق كتجي فحالك ملف التحميلات هو هذا ال download. اذا نزلتي ال site من يوتيوب غادي تلقى ال site ديالك هنايا في هاد حدا الملفات هادوما. في حال اذا نزلتي من تيليجرام كتجي ملف تيليجرام، ملف تيليجرام هو هذا. بعد الملفات كيجيو مضغوطين، يعني كيفاش ملف مضغوط؟ ملف مضغوط هو هذا اللي بالصفر، يعني واخا تفتح التطبيق الاورج تبغي تعزف ما تلقاش ال site. شنو خصك ديرلو؟ غتورك على شوية تاكي واحد clic واحد، غتعمل استخراج. استخراج هنا، اذا كان عندك غادي يعطيك استبدال، ما كانش عندك غيعطيك استخراج. غتستنى حتى يستخرج معاك الاورج، عفوا ال site. يعني الطريقة ساهلة الدراري، يعني ماشي غادي تنزل ال site غادي تدخل تنزل الاورج غادي تدخل غادي تجبرو فيه الملفات، لا، يعني خصك تخدم عليها الخاوة ديالي. ال site هو هذا. من بعد كتمشي بحالك للاورج، كتمشي للاورج كتدخل كتلقى ال site ديالك هو هذا. كنتمنى يكون الشرح واضح.